السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جبت لكم المحشي من مطبخ منولي زي ما انتم شايفين، حاجة فاخر من الآخر. الورق العنب بيتكلم والكرنب بيتكلم اهو، والفلفل بتاعنا الجميل. اللي حابب يجي ويشوف الفيديو يخش عند مطبخ منولي ويشوف الفيديو. الكرنب والورق العنب والفلفل من الألف للياء. طريقة جميلة وسهلة جدا، والمنظر زي ما انتم شايفين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.